هذا الروشن، تعرفون روشن هيا له فتحتين شماله. شوفوا كيف القصائد الغزلية القديمة كلها كانت بالروشن. يا أخي وش تبي تصوت؟ أول الروشن ما يسكن فيه إلا الجميلات. الجميلات أهلهم يحطونهم بالروشن في هذا الموقع، أما اللي ما هن جميلات يسكنونهم بالبدروم تحت. وكيف هذا الروشن؟ الحين بقول لكم قصة محسن الهزاني مع الروشن. الروشن يوضع أعلى بيت الطين منول، وهو غرفة لوحده ما جنبها أحد، روشن لوحده. محسن الهزاني هو أمير الغزل في الشعر النبطي، وهو من أهل الحريق. قصته مع صاحبة الروشن هيا هي قصة يعرفها العشاق كثير. ما سكنت بالروشن للحالة، كان معه خادمة أو يسمونه مشاطة. محسن سمع بنت الروشن هيا وجماله، قال هذه لا بد أن أصل له. هو شاعر الغزل، يعني هو مشاطة جالسة أو تجي على فترات تجي عند هيا تمشط شعره، تهتم فيها من حرص أبوها على هيا. محسن سمع بالقصة هيا وأصر على أنه يخترق الروشن. روشن بعيد بعد البيت، بس أصر على. محسن وجد للروشن منفذ صغير يدخل الماء منه عن طريق ساقية القصر من بئر قريبة. نزل عن طريق البئر ودخل للساقية ودخل للروشن. دخل عن طريق الجليب البير، وبعدين تعلق بالغروب حتى دخل القصر ودخل الروشن. بس هنا بالروشن هذا 3 أو 4 أيام، وفي اليوم الثالث أو الرابع سمع المشاطة وهي جاء اختفى في مكان معين. وبعدين والمشاطة قاعدة تمشطه تقول أصفر مع أصفر ليت محسن يشوفه، توه على حد الغرض ما بعد لمس. محسن يوم سمع أبيات المشاطة طلع وقال 4 ليالي مرقدي وسط جوفه، البارحة واليوم وأمس وقبل أمس. بعدها طلع لأصحابه، هرب لأصحابه وسألوه وين كنت طول هالمدة 4 أيام و3 أيام وأنا أنت غايب. حاولوا يعرفون ما علمهم. الوقت كان فيه برق، فقال واحد من أصحابه هالبرق يشبه مبسم هيا، فأنشد محسن الهزاني قصيدته المشهورة. عادني بنا أدخل الروشن وبعدين بقول لكم القصيدة حقت محسن الهزاني اللي لما شافوا أخوياه البرق طافي النور. هذه أدوات هيا، تشوفون أدوات هيا. عاد الفقس ما أدري ما هو الهيا شكل. محسن يقول قالوا كذا مبسم هيا، قلت لا بين البروق وبين مبسم هيا فرق، ويلا بنوم مثل هم الخيال طافح رباب يسقي غروس عقب ما هي هماله، وحط الحريق ديار الأجواد له طرق يسقي نعامل مثل يم الهيالة، ويصبح حمامه ساجعا يلعب. يذكر قصته ويقول طبيت مع فرع جديد الحبالة، وظهرت من فرع تناوح به الورق. وبعدين يذكر قصة الروشن. عاد روشن هيا له فرجتين شماله وباب على القبلة وباب على الشرق، مبسم هيا له بالظلال اشتعاله، بين البروق وبين مبسم هيا فرق. اي والله. وبرق تلاله بمر عز الجلاله، وثره جبين صويحبي واحسبه برق، يا شبه صفرة طار عنها الجلاله، طويلة السمحوق تنزف عن الدرق، ريقنا احلى من حليب الجزاله، واحلى من السكر الى جاء من الشرق. شوف عاد السكر كان ما هيجي الا من الشرق. ويا زلتة في عاليات الجبال ما هي قراح، مير من دونها غرق، ما عاد للصبيان فيها احتمال من كود مرقاها، يديهم غدا طرق. بعدين يقول قالوا تتوبوا من الهوى، قلت لا الا ان تتوب رماح، علوة عن الزرق. قالوا تتوبوا من الهوى، قلت لا الا ان يتوبون الحناشل عن السرق. اخير يقول قالوا تتوب من الهوى، قلت لا الا ان تتوب الشمس من مطلع الشرق. يا الله.